سلام دعنا بالله كم يصنعكم خبركم تملكتنا نزل ساعات زمرتنا يوم حاصرت زيناتاتنا بخم كنبلينا مسانا صنحو كاب استفلالي كبابيتات تግራይ ንስተውጻጽኡ ልዕሊ 1800 መናእሰይ ኣብ ሰናይ ተግባር መሰረት ዝገበረ ስልጠና ኣብ ዩኒቨርሲቲ ዓድግራት ምውሃብ ተጀሚሩ እቲ ኣብ ሰናይ ተግባር መሰረት ዝገበረ ስልጠና ብምትሕባር ዩኒቨርሲቲ ዓድግራትን ሚኒስትር ሰላምን ይወሃብ ከም ዘሎ ተገሊጹ ፕሬዝዳንት ዩኒቨርሲቲ ዓድግራት ዶክተር ዛይድ ነጋሽ መናእሰይ ስልጠናኦም ድሕር ምዝዛም በብኸባቢኦም ንዝርከቡ ዝተጸገሙ ወገናት አረጋውያን ብተበግሶ ሓጊዞም ንመሰተኦም እወንታዊ ጽልዋ ከሕድሩ ጸዊዖም ዓርሰ ተበግሶ መሰረት ዝገበረ ስልጠና ንመፍረያ ሓይሊ መንእሰይ መሃብ ንዕቤት ሃገር ወሳኒ እዩ ዝበሉ ድማ ኣማኻሪ ሚኒስትር ሰላም ፌድሪኢ ኣይተ ኣበበ ወርቁ እዮም ሓላፊ ቢሮ ጉዳይ መናእሰይ ትግራይ ኣይተ ሓይሽ ስባጋድስ ስልጠና ዝወሰዱ መናእሰይ ናይ ኣተሓሳስባ ለውጢ ብምምጻእ ሓበራዊ ክብርታት ከበርኹ ትጽቢት ከም ዝግበረሎም ገሊጾም እቲ ስልጠና ኣብ ዝተመረጸ 4 ለዓለዎት ትካላት ትምህርቲ ማለት እውን ዓድግራት ጅማ ወቻሞን ወራቤን ከም ዝወሃብ ንምፍላጥ ተኻኢልሎ ከም ጸብጻብ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ዞባ ምብራቕ ትግራይ بلعلي 6.8 مليون بر سراحتي وشط منجد فاطي يسالت كم زلو بيت صحفة بيت مزاجا تاختم عفليتو سدرا سواتن حربنياتاتن تربحت زجبر مخانز قالت بيت مزاجا كتم فاطي لعلى 11 مليون بر كحسا مريت بمخفال كم استجمرن اتهم وجنات عب مقرب امن حمدن توديبهم يشرحوا مهلاهم حبيرو حلف بيت صحفة بيت مزاجا كتم فاطي ايتا كسته تصفى مسكل كم زقالت سدرا سواتن حربنياتاتن بمتنخر 4 كيلومتر وشط منجدي يهانس كم زلو አረጋግጸም በመሰረት መምርሕ ተጠቃምነት ኮሚሽን ሓርበኛ ድማ ስድራ ስዋኣትን ሓርበኛታትን ተረባሕቲ ዝገብር ንመንበረ ኣባይቲ ዝኸውን መሬት ይጽናዕ ከም ዘሎ ተሓቢሩ ከም ጸብጻብ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ዞባ ምብራቕ ትግራይ بانك أواش بمخنيات مبل 1446 صوم رمضان ن50 صقمات زوعل بالعلي 250 شح بر زتعدقه مقباو حجز غيرو نحد حد صقم بر 5005 كفافلو زبرهو أكايد سراح بانك أواش جنفر مقله آيت جمال محمد بر 4 شح بعينتن بر 1 شح دما أب بانك أواش حساب بمخفاص تجبر حجز مخانو أبريهم إذا حجز مقصل تاشرن عدقراتن يزبلو وانا صحفي العلواي قدات اسلمنا تجراي حاج محمد كحساي بانك أواش أب سلستين كتماتات بمخنيات صوم رمضان نلعل 250 صقمات نزقبر حجز أمسكينهم أب وان صوم رمضان زقبر حجز لعل كله جزء أدلاين منفساو عقبتن ألو وزبلو بريزيدنت قدات اسلمنا تجراي شيخ آدم حسين بوغنهم صقماتنا نمقلال كانت تحاجز يقبا إلهم نامناي وصا زينا انتنسجر هاجرات عرب زوطنو داغمه هنصت غازا بامريكان اسرائيلن بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب غرينلاند ناي مغزاء حلمهم تمنيت كوينو زترف يخبلو قداماي مينستر غرينلاند أفليتهم بريزيدنت أمريكا غرينلاند أكال غزاءاتهم كتكون زهابو مجلس سعيبو ملاش زهابو قداماي مينستر غرينلاند موتي إيجيدي هاجرهم نمشت أخمزة يغربون ترامب اتادسيت نمعداك زلوهم حلمي تمنيت راح كم زخون قليصهم كاب صباح مزنتهم جميرو أب غرينلاند زلوهم بحكيك هجلس صنحو ترامب نتادسيت بمحاس بهراون علم لخاون دحننت أمريكا كم زم حيشو مزرابهم ABC نيوز صريحو وينتبوزنه كم صبصبا نس ساعات زي حارنا يوم حاصرت زيناتات زازيمنا لوام قبل كده مساكم صنيحه زيناتات تلفزيون تግራይ حزون قصلتيهم حابركم نصف